لو حبيت توكل ربنا في أمر من أمور حياتك، ادعي بالدعاء ده: اللهم إني وكلتك أمري، فكن لي خير وكيل، ودبر لي فإني لا أحسن التدبير، واختر لي ما تراه خيرا يا رب العالمين. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.